العادات والتقاليد من تراث الماضي المجيد. الخليج، جمال تعبر الصحراء ورجال كرماء أشداء، في المجالس تشتعل النار لإكرام الضيوف والزوار. نستقبل الضيوف الأحباب بكل الترحاب. عاداتنا على مدى الأيام مستقاة من تراث الإسلام. الخليج، الهيل والقهوة العربية في كل مجلس وديوانية. الخليج، قيم وعادات عائلية تنظم حياتنا الأسرية. نصنع الرفاهية للأطفال ونفتح الآفاق رحبة أمام الأجيال. الخليج، أهلا بكم في الخليج.